بعد كده اول مره اعتقل في حياتي، اول مره اتخطف اكشلي كان يوم الخميس بالليل. وطبعا اول مره احس بالخوف يوم الاربع ده انا كنت مرعوب، كنت حاسس ان انا هيتقبض عليا، وحتى مسكت شريحه الموبايل بتاعتي كسرتها وبقيت ماشي من غير موبايل وابتديت اقلق. يوم الخميس اتقبض عليا، قعدت 12 يوم في المعتقل. خرجت من المعتقل على الانترفيو، اكبر غلطه تاريخيه، بس سبحان الله زي ما انت قلتي ربنا ستر. تحياتي. هحكي لكم حكايه صغيره حصلت يوم الخميس 27، الخميس اللي كان قبل الجمعه الدامي. خلينا نبتدي من يوم الاربع وفي حلقه من البرنامج ده كنا نعتقد ان هي الحلقه الاخيره، وكانت النيه او الاحساس بان هي اخر حلقه هنقدمها في البرنامج ده. يوم الخميس 27 اتكلمنا في التليفون، كنت حاسس ان انا هيتقبض عليا، وحتى مسكت شريحه الموبايل بتاعتي كسرتها وبقيت ماشي من غير موبايل عشان كان بكره معروف ان في يوم مظاهرات مشهود. بطمن عليه وبنتكلم وقال الانترنت اتقطع وكان في حاله انزعاج كبيره جدا. انتهت المكالمه بتمنيات طيبه وقلت له خد بالك من نفسك يا وائل. خرج وائل غنيم من امن الدوله بعد احتجازه في ظروف غامضه جدا من يوم الجمعه 28 لحد دلوقتي. اختطاف او يعني بيختطفك ازاي؟ ما اقول لي ايه اللي حصل يوم الجمعه؟ انت نزلت؟ انا مش يوم الجمعه، انا اختطفت يوم الخميس بالليل. الساعه تقريبا 1 بالليل. انا كنت مع واحد صاحبي، كان زميلي في الشركه، كان جاي بيزور مصر وانا كنت قاعد معاه وخلصت معاه. خرجت من المكان ورايح بقى بتواجه عادي عشان اخد تاكسي. فخدت طريق كده، فماشي في الشارع لقيت فجأة 4 اتلموا حواليا بيخطفوني. قعدت اقول للحقوني، طبعا خلاص انا فهمت ان دول امن اكيد يعني. And it brought the much hated and much feared plainclothes police through the line. كنت مع واحد صاحبي، كان زميلي في الشركه، كان جاي بيزور مصر وانا كنت قاعد معاه وخلصت معاه. خرجت من المكان ورايح بقى بتواجه عادي عشان اخد تاكسي. فخدت طريق كده، فماشي في الشارع لقيت فجأة 4 اتلموا حواليا بيخطفوني. قعدت اقول للحقوني، طبعا خلاص انا فهمت ان دول امن اكيد يعني. في المكالمه السريعه جدا اللي حصلت بيني وبين وائل النهارده بعد ما خرج، او من اوائل الحاجات اللي قال لي عليها انه هنعمل ايه للناس اللي ماتت دي. كنت حاسس ان انا هيتقبض عليا، وحتى مسكت شريحه الموبايل بتاعتي كسرتها وبقيت ماشي من غير موبايل انت كنت تعرف ان حد مات؟ ما هم قالوا لي في تعرف يعني قصدي ما كنتش انت اول ما خرج؟ لا انت كنت تعرف ان حد مات؟ ما هم قالوا لي في تعرف يعني قصدي ما كنتش انت اول ما خرج؟ لا مش اول ما خرجت. انا قبل ما اخرج في اخر تحقيق قالوا لي يعني قالوا لي الاحداث، يعني قالوا لي كل حاجه حصلت. طيب الحقيقه عايزه اقول لك بس ان انت وقت ما تكون عايز تاخد نفسك خد نفسك، وقت ما تكون عايز تفكر يعني ما يبقاش في اي ضغط. عشان انا مش نايم بقالي تقريبا 48 ساعه، بس ده كان حاجه شخصيه، انا ما كنتش عارف انام. احنا عندنا في مصر بنحب نعمل ابطال، انا مش بطل. انا كنت نايم 12 يوم. الابطال اللي كانوا في الشارع، الابطال هم اللي نزلوا المظاهرات، الابطال هم اللي ضحوا بحياتهم، الابطال هم اللي اتضربوا، الابطال هم اللي اعتقلوا وتعرضوا لمخاطر. ما يبقاش في اي ضغط. عشان انا مش نايم بقالي تقريبا 48 ساعه، بس ده كان حاجه شخصيه، انا ما كنتش عارف انام. احنا عندنا في مصر بنحب نعمل ابطال، انا مش بطل. انا كنت نايم 12 يوم. انا كنت نايم 12 يوم. النتائج كان ممكن تبقى احسن. كتبنا نداء انا كتبت يوم 25 بالليل بعد ما المظاهره خلصت نداء الى السيد الرئيس. انا كتبت يوم 25 بالليل بعد ما المظاهره خلصت نداء الى السيد الرئيس. انا كتبت يوم 25 بالليل بعد ما المظاهره خلصت نداء الى السيد الرئيس. ارجوكم بقى، عارفه
حتى لما الناس بتقول لي على التخريب ومش عارف ايه وحصل ايه، انا بقول مثال حلو قوي. عارفه احنا دخلنا الاول عملنا كده، شوف الخشب ده احنا عملنا كده، بعد كده عملنا كده. الاول احنا بنحاول نصح يا جماعه، احكونا يا ناس ما قريتش اي حاجه، انا ما اعرفش ايه اللي بيحصل في البلد. ما هو ده انت معلش، انت قلت فهمنا انك لا كنت بتعرف ايه اللي حصل، ما تعرفش فيه مظاهرات ولا ما في، كنت بتعرف من المحققين يعني يقولوا لك انتوا خربتوا البلد انت يعني؟ لا انا التحقيقات لحد ما قبل ما اخرج بيوم ما كنتش عارف اي حاجه، ما كنتش عارف اي حاجه خالص. عدد المتظاهرين قريتي حضرتك عنوان واحده من الجرايد الكبيره تاني يوم 25 قال لك 50 متظاهر في المنصوره، ما قريتش اي حاجه، انا ما اعرفش ايه اللي بيحصل في البلد. ما هو ده انت معلش، انت قلت فهمنا انك لا كنت بتعرف ايه اللي حصل، ما تعرفش فيه مظاهرات ولا ما في، كنت بتعرف من المحققين يعني يقولوا لك انتوا خربتوا البلد و14 مش عارف فين. يعني احنا يوم الاربعاء اتطلب مننا احنا نقول عشرات المتظاهرين، وعشان كده احنا قلنا مش هنطلع على الهواء. عشرات المتظاهرين واحنا شايفين بعينينا مئات الالاف طالعه، وده انت عندك حق تماما فيه. هو ده السؤال، هل انت خرجت يا وائل عشان في ضغط كبير ان انت تخرج، ولا هم تاكدوا يعني اصل في فرق كبير، ولا هم تاكدوا ان اللي قدامهم ده واحد بيحب البلد دي بطريقته وبنقاء ومن غير اي اهداف؟ لحد النهارده الساعه 7 تليفوني رن وظهر الاسم اللي انا مسيباه على الموبايل، وائل جوجل. كلمني وائل بسرعه جدا، قلت له وائل انت وائل ولا حد واخد موبايلك؟ قال لي لا انا وائل. كنت حاسس ان انا هيتقبض عليا، وحتى مسكت شريحه الموبايل بتاعتي كسرتها وبقيت مش من غير موبايل هنلتقط الانفاس وهنرجع لك تاني، واشرب حاجه عشان انت ما اكلتش حاجه من ساعه ما خرجت من امن الدوله. بس توضيح عايز اقوله، انا عايز اقول للناس كلها ان انا عدى عليا 20 يوم في حياتي عمري ما شفتهم في حياتي قبل كده، ولا حد شافهم يا وائل. بالظبط. ولا كنت اتخيل اصلا ان انا اعدي عليهم. تخيلي كده معايا واحد راجع جاي من دبي وعادي وراح حضر مظاهره، اول مظاهره احضرها في حياتي على فكره. يوم 25 دي كانت اول مظاهره احضرها في حياتي. يعني ما كنتش في مظاهرات خالد سعيد؟ لا احنا كنا بنعمل وقفات، ما كناش بنعمل مظاهرات. لكن اول مظاهره اعملها في حياتي كانت يوم 25.